انتصار، اكيد هيدا الباشا، افتحي له قبل ما يكسر الباب على راسنا. وينك بالبيت؟ نازك! نازك وليك! طول بالك يا باشا. جيبيها! بده يقتلني، بده يقتلني، بده يقتلني. روح يا باشا. لو بدك لهدن حكيتيه ولا ما حكيتيه؟ اقسم بالله اذا ما جبتيها لهد البيت فوق راسك. بده يقتلني، ما بدي يموت، بده يقتلني، بده يقتلني، بده يقتلني. نازك! يا باشا روح روح. جيبيها! يا بنت الكلب، يا بنت الكلب، تعي وليه؟ تعي لهون، تعي لهون. انا اللي نازله فيي يا ولا حرف يا كلبي. انا اللي بدي دبرك. لا خلص، التوبة من ربك. لا لا لا. اسماعيل باشا، اسماعيل باشا، اسماعيل باشا، خلص خلص يا باشا. كرمالي لا، كرمالي ما تقتل. بنت رصاصة بمخها. كرمالي لا. لا حول ولا قوة إلا بالله. شيليها من خلقتي، شيليها من خلقتي. ساعدوني يا بنت، ساعدوني يا بنت. شيليها. يا واطية، يا حقيرة. قال ايه؟ بعد كل شيء عملناه معه بيرجع يشحتنا من بيته؟ لك قهوة ما عملنا يا زلمة، مش عم نقول له يروقنا، وقهوة بس. بسيطة. ايش الحال؟ انت هون؟ اهلا معلم، اهلا اهلا اهلا. صباحك. يا صباح الفل والورد والياسمين. كيف كانت السهرة امبارح؟ منيحة. رواق. عادي. عال منيح منيح. ليه حامل العصا معلم بايدك؟ هيدي؟ هيدي لتعلم على جنابك وجنابه. يا الله يا معلم ما اهضمك، مش معقول. لفرجيك هضامتي انت وياه. قرب لهون لقلك. قرب لهون. قرب لهون. قرب لهون، تعال هون. قرب لهون انت وياه. يا معلم عم تضربنا. ولا تاركيني لوحدي هون خدم على الزباين؟ ما انت يا كلب انت وياه. ما انت قلت لنا وصله، ما انت قلت لنا وصله وحيد. ولا قلت لك وصلوه، مش صار عنده. ولا زمطتي من الموت يا نازك، بس تذكري مين اللي خلصك من هالمصيبة. شوكت، شوكت ما غيرها، هيدي اللي كنتي عم تحفري لها. لازم تروحي تبوسي ايديها، لولاها كنت رحتي فيها. روق يا باشا روق. والله لولاكي لكنت فضيت فردي براسها. أنا اللي بهمني وصلني. ما فهمت. روق أعصابك. شو قصدك؟ قصدي إني عرفت وبينت لي قد إيه بتحبني. إيه شوكت، أنا بحبك كثير، أنا بموت عليكي. وأنا هلأ لا عرفت. بدك تنسي لي قصة نازك من أساسها. شو؟ ما بعرف يا باشا، بدي شوية وقت لأنسى. بدك شوية وقت لتنسي؟ ليش؟ ولو يا باشا، ما أنا شوكت. دخيل شوكت، أنا بحبها كثير لشوكت، بحلم فيها كثير. يقبرني الله.